هو طبيعي ان انا لما اتخرج ما اشتغلش. اه طبيعي. ده اللي مش طبيعي ان انت اول ما تتخرج تشتغل، يعني ده طبيعي جدا. وكمان ما تدخلش نفسك بقى في احباط وفي يأس، انا اتخرجت وما اشتغلتش لا، ده عادي. لازم تبقى مهيئ نفسيا انه من الطبيعي ان انت اول ما تتخرج ما تشتغلش، وتاخد وقت لحد ما تلاقي شغل كمان، وتاخد وقت لحد ما تلاقي الشغل اللي انت عايزه بالمرتب اللي انت عايزه. الموضوع مش سهل، مش سهل طبعا. طب ليه بقول لك الكلام ده؟ بقول لك الكلام ده عشان في ناس بقى بتحبط ويبتدي يجي لهم يأس، هو انا بعد ما اتخرجت ما اشتغلتش ليه وبتاع. لا، انت لازم تبقى مهيئ نفسيا ان انت طبيعي ان انت بعد ما اتخرجت ما تشتغلش. لكن في الفترة بقى لحد ما تشتغل، مطالب منك ان انت تدعم نفسك، تدعم السي في بتاعك، تقوي بقى مهاراتك، بحيث لما يجي الشغل يبقى انت دعمت نفسك. لكن فكرة ان انت اتخرجت ومفيش اي تدعيم، فتقعد شهر 2 3 سنة او اكتر او ايا كان، يعني بدون ما تكون دعمت نفسك وبدون كمان ما تكون اشتغلت، هنا هي دي بقى المشكلة. لكن ان انت تتخرج وما تشتغلش عادي وطبيعي ومنطقي يعني لو حصل الاستثناء ده اسمه استثناء. فاحنا بقى بنقول ايه بقى بمنتهى البساطة؟ خد كورسات في الفترة دي لحد ما تلاقي شغل تدعمك. وكمان الكورسات تبدأ بقى من أول كورسات بقى اللي هي الكوميونيكيشن سكيلز، ازاي تطور نفسك وتتعامل مع الناس وازاي تتواصل معاهم. البريزنتيشن سكيلز، مهارات العرض والإلقاء. طبعا تطور نفسك في الإنجليزي، الحاجات الخاصة بالباوربوينت والإكسل والكلام ده. هو ده المطالب منك لحد ما يجي الشغل. والله يجي الشغل خير وبركة، ما جاش يبقى أنت بتدعم نفسك.